يا اخي. العلاقات كل اللي دارها. تتحملها. تحملها وحدي الرايس. تتحملها 3000 شجرة قاعد نهار تضرب في صدرك، تتحملها 3000. تتحملها. هاي هاي واحدة، هاي واحدة. وتسني ال convention تسنيها. انت تبصم ب 10. انا صي انا وصلتك كل شيء. تبصم ب 10. بالك ندير معاك convention ونجي من بعد كل ساعة ندير لك commission للشجره، وندير لك commission للشجره خويا بلا نتفاهموا. لما commission اللي هو اللي كان 3000 شجرة نعطيها لك وتروح تقيسها، ومن بعد تجي تحصل لي في الظروف تقعد لي في المصطلحات الادبية، ها قالوا ها طاحوا فيها الغلم، هذه ما كانش. دوك ندير لك convention وتسنيها وتتعاهد باه تحميها الشجرة هذه. ها نهضر معاك، ايه نهضر معاك، يقول لك تتعاهد باه تحميها. حميد. الجماعة ما توصلونيش للمطيبخ. المطرق عاود قاده راه ما يرحمش. سام المطرق راه قال لي نحاسبك توصلونيش للمشاكل. والله نقديك. والله غير هذاك النهار قطع لي ذراع وكراع، واليوم راني راه معيبني مانيش قادر حتى نربط شجرة. بدي في ربي يريد له الحلا. والله اش قال يدي شجرة ومن بعد يقول يتفرج فيها، ومن بعد يقول لي لا راه ضربتها السمش، راه طاحت فيها معزة، يقول لك طالب ذوك المصطلحات اللي ما فيهم حتى فايده. اي والله نقديك عليها.